السلام عليكم، أهلا بكم في قناة أميرة الديكور. يسعدني جدا أن أطل عليكم اليوم في هذا الفيديو الجديد لنغوص معا في عالم الأناقة والجمال التقليدي. كما تعودتم دائما على لمستي في اختيار كل ما هو مميز، اخترت لكم اليوم تشكيلة من أرقى موديلات جناض القطيفة لعام 2026، وهي مجموعة تجمع بين فخامة القماش وعصرنة التصميم. صممت هذا الفيديو لكل امرأة تبحث عن الهمة والشان وتطمح لإطلالة ملكية تعكس ذوقها الرفيع. فقبل أن نبدأ أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتكونوا أول من يكتشف جديد عالم الأناقة والديكور. نبدأ على بركة الله في استعراض هذه الموديلات، ولاحظوا معي هنا جمال تفاصيل القطيفة وكيف تعكس الضوء بأسلوب ساحر. لقد اخترت لكم ألوان تعتبر ترند هذا الموسم، مثل الأحمر الخمري العميق والأخضر الغابوني، وهي ألوان توحي بالثقة والرقي. هذه التصاميم ليست مجرد لباس، بل هي قطعة فنية تبرز جمال المرأة العربية بوقار وستر. ركزت أيضا على التنسيق في الحقيبة والحذاء، ليست مجرد إكسسوارات، بل هما اللمسة التي تكتمل بها أناقتك. انظروا كيف يضيف اللون الذهبي أو الفضي بريقا خاصا، مما يجعل الإطلالة مناسبة جدا للاستقبالات العائلية الفخمة أو المناسبات الرسمية. بما أنني أهتم دائما بجانب الديكور والتنسيق، أنصح كل سيدة وفتاة عند اختيار جندورة القطيفة أن تراعي ملائمة القصة لشكل جسمها ولون القماش لبشرتها. في هذه المجموعة نرى تنوعا في الرقبة والأكمام، منها الموديلات المرصعة بالعقاش الخرز اليدوي المتقن، ومنها ما يعتمد على بساطة القصة وعمق اللون. الهدف دائما هو تحقيق تلك المعادلة الصعبة، البساطة مع الفخامة. قولي لي، أي نمط من هذه الموديلات يستهويك أكثر؟ هل تفضلين الشغل الكثيف والمبهر، أم تميلين إلى التصاميم الهادئة التي تعتمد على جودة القماش فقط؟ وفي ختام هذا العرض الراقي، أتمنى أن تكون هذه الاختيارات قد نالت إعجابكم وألهمتكم في تنسيق إطلالتكن القادمة. الأناقة ليست مجرد ثياب، بل هي ثقة ورقي في التعامل والظهور. شكرا لكم على طيب المتابعة وعلى دعمكم المستمر الذي يدفعني لتقديم الأفضل. دائما انتظروني في الفيديو القادم الذي سأخصصه لجمال مائدة العيد وتفاصيل الديكور التي تصنع الفرق. إلى ذلك الحين تقبلوا مني أسمى عبارات التقدير. دمتم في رعاية الله وحفظه، وسلام.